امبارح نزلت فيديو وقلت فيه ان حبيبك هيرجع لك في الوقت اللي انت هتستغنى عنه فيه. انت كده هتحقق المعادلة بحيث انك كل ما تتجاهل اكتر وكل ما تقلل من الاحتياج وتزود الاستغناء كل ما زادت فرص ان الشخص ده يرجع. الفيديو عجب الناس وكل حاجة، بس في كام حد سألني سؤال ذكي جدا جدا انا حبيته. بيقولوا لي طب ازاي انت بتقول ان التخاطر بيجيب نتيجه ان احنا بنفكر في الشخص بمشاعر قويه، وازاي بتقول ان الاستغناء اللي هو احنا ما بنفكرش في الشخص بيخلي الشخص يرجع؟ ازاي الاثنين اللي عكس بعض بيأدوا لنفس النتيجه؟ واجابه على السؤال ده عايز اوضح حاجه صغيره جدا جدا، ان التخاطر اللي احنا بنعمله ان احنا بنعمل ريفرش لمشاعر الشخص التاني، بنخليه يتاثر من على بعد. بس التخاطر بيكون وقت محدد ومؤقت 5 دقائق او 10 دقائق، بعد كده بنرجع للاستغناء. والاستغناء بيكون هو عدم التفكير فيه بشكل طبيعي ودائم. يعني باختصار كده الاتنين بيؤدوا لنفس النتيجة، انك تكون مستغني طول الوقت، ما بتفكرش، مش متأثر، ما عندكش اللي هو الوله والشعور بالاحتياج طول الوقت. ده بيخلي الشخص التاني اكثر عرضة ان انت تجذبه ليك في حياتك تاني. والتخاطر هو ان انت تعمل استثناء لمدة 5 او 10 دقايق. وقت ما بتنفذ التخاطر تعكس العملية بمشاعر قوية جدا، بحيث ان انت تديله دفعة وطاقة من المشاعر القوية. بعد كده بترجع انت لطاقة الاستغناء تاني. اتمنى كده تكون الرسالة وصلت.